صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفقين، يا صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد.
أنت بدر أنت نور فوق
صلى الله على محمد.